آخر وصفة لحلويات العيد سميتهم كريات السعادة، مزيج بين les cake pops و les Ferrero. تبعوا معايا. عندي هنا génoise chocolat مرحية، راح نضيف لها عجينة الطلاء naturelle الوجدان، تحتوي على 13% من البندق. نزيد الكمية حتى نتحصل على عجينة تكون طرية. عندي هاد les gaufrettes تاع les Ferrero، نعمرهم بعجينة طلاء natura وندير لهم حبة noisette ونعاود نغلقهم ونحطهم في الثلاجة يبردوا. نوزن 30 غرام وندير لداخل هذيك la coque تاع ال gaufrette ب la pâte à tartiner. Pour le glaçage، طبعا عندي بديل الشوكولا الوجدان بالحليب، راح ندوبها ونضيف لها كمية تاع الزيت. لكل 250 غرام تاع la pâte à glacer ضيفوا 2 مغارف كبار تاع الزيت. نڨلاسي الكريات، نخليهم ينشفوا، نعاود ندوب الشوكولا وندير هاد le motif ب la poche. وهنا التزيين يبقى اختياري على حسب واش يكون عندكم. انا درت هنا abricots séchés، درت ال noisettes مرحيين، حبه noisettes، كاين تانيك un autre modèle بحبه تاع اللوز وهاد الحلوة اللي تتباع، يعني الابداع يبقى ليكم. Et voilà، الكريات راهم واجدين. نتمنى عجبكم، اعطوني رايكم في التعليقات.